بسم الله الرحمن الرحيم. كمال حقيقة محامي في تونس، وكنت في الهيئة الفرعية للانتخابات. من هذا المنطلق انا ثمن الملاحظة بتاع الاخ، الناس اللي عندها تصاور ماذا بها ما تقولهاش في العلن، خلونا في شوية معناتها من السرية.